سلام سلام كبيدات، كي درتو؟ مزيان؟ اموركم هانيه؟ بخير وعلى خير؟ كي درتو مع هاد الحراره؟ اختي حنا كانت شواو، mais الحمد لله على كل حال، اللي بغى ربي بغيناه. والبنات بلا ما نطول في الفيديو ندخل نيشان. المهم البنات، اليوم جبت لكم واحد الوصفة ديالي بطريقة الزموريه، الحريره يا اختي. واخا تقولوا لي الحرارة والحريره، انا راه واخا تكون ماشي غير الحراره، راه تكون الشوايه نشرب الحريره وكسكسو، هادو ما كيخطاوناش اختي. المهم البنات تبعوا معايا المقادير وغندير لكم مرحلة بمرحله، ومرحبا البنات. المهم هانتوما البنات راني حكيت مطيشه. البنات هنا كتشوفوني قطعت الكرافس كبر من اللي باقي ما قطعته. هانتوما البنات قطع صغيرة رقيق. دابا غنقطع المعدنوس. البنات راه كنقطعو هكا وعاد كنعاود ندير ديك القطاعه باش كيتقطع ليا رقيق، ما كيبغيش انا يجي قزبر المعدنوس يجي غليظ. وكل وحده البنات تخلي ليا في commentaire الطريقة ديالها. البنات كنعاود ليه بهاد القطعة هادي باش كيتقطع ليا رقيق. البنات كيتقطع رقيق. هذا راه المعدنوس. عاد غنقطع القزبر وكنشيل واحد البصله. كيتقطع ليا رقيق. ديما البنات قطعوا قزبر ومعدنوس يكون رقيق والكرافس باش ما يبقاش منين طيب الحريره تبقى يبين لكم طروفه كبار ديال القزبر ومعدنوس. هانتوما البنات سمحوا لي الا بانت لكم شوينه، كنصور انا بلا عياقه بلا زواق بلا والو. وكما كنقول لكم انا ديما في الفيديوهات ديالي ما كنصرش عليا الماكلة كما بغات تكون. صافي زربان قطعوا البنات القزبر. صاوي البنات قطعوا قطع يجي رقيق. سمحوا لي على هاد الروينه هادي، ما ديوش عليها، ركزوا هنايا ركزوا هنايا ركزوا على الوصفة. راه كنشوفكم البريكيكات، كنشوفكم راني حاضياكم من هنايا. شي كيشوف الطريقة وشي كيشوف الروينه، تقولي شوفي اختي الروينه، شوفي كلشي كيتجمع. المهم انني اختي نسربي، راه دابا راه عندنا يمكن شي 8:30. طيب حريرتي. البنات واحد البصيله متوسطه هانتوما كنشلضها. كاينه البنات اللي كتحكها مع مطيشه، ولكن بغيتو السر ديال الحريره والمذاق كتجي البنات واعرة. شلضوا البصله ما تبقاوش تحكوها، شلضوها تشلض كتجي هائلة يا البنات. تبعوا معايا البنات هاد الطريقة ديالو ما غاديش تندموا عليها والله. ما كاينش البنات اللي ما كتذوقش الحريره ديالي وكتحماق عليها والله. الطريقة ديالي طريقه زموريه، واكثريه ديال المدن حتى هما كيديروا هاد الطريقة. سمحوا لي البنات الا شفتوا هادي راه حيت الكوكوط راه باقا جديدة، راه الحريره هي اول وحده غطيب في هاد الكوكوت. هانتوما البنات بالنسبة كندير الزيت. هانتوما سكينجبير، تبعوا معايا البنات المقادير. سكينجبير كيجي في الحريره زوين، شي مشكلة كدرتو منه شوية تحميره البنات. الخرقوم، البزار البنات راه ما كنديرش بزاف حيت هذه عندي ما كتخرج لياش بزاف، راه داكشي باش. المهم شوية ديال البزار، خرقوم، سكينجبير. كندير هاد الملون هذا كندير منه شوية باش عطانا يا اختي اللون ديال الحريره. وكنجي البنات لهنا ندير الحمص. نتوما البنات الحمص والملحه يا البنات، سمحوا لي ما درتش الملحة البنات، راه ما كنخدمش انا بالمعلقه، راه غا بيدي. نتوما البنات المليحه، هاد الملحة البنات الحية راه زوينة الصراحة، ما الناس اللي ما كيعرفوش القياس في الملحة ما عليهم غير يخدموا بهاد الملحة الحية. اما الملحة ديال الحوانت صراحة انا كتقلبني بزاف والله. هاد الملحة كنعرف القياس ديالها البنات. كنخلطوا داكشي كامل البنات. البنات كنديرها فوق البوطه، ما تزيدوش البنات الماء حتى هادشي تشحر مزيان. شحر هاد المطيشه مع قزبور ومعدنوس والكرافس وهاد البصله والعطريه اللي درنا، شحر لينا. عاد كندير الماء صافي ونسد على الكوكوط ديالو ونخليها طيب. المهم تبعوا معايا الفيديو راه حتى الاخر، انا معاكم البنات حتى الاخر، ونتمنى البنات تعجبكم الطريقة ديالي. ها نتوما يا البريكيكات ديالي، ها انا من بعد ما جمعت هاد الروينه هذه ديال مطيشه محكوكه وديال القزبر والمعدنوس، ها نتوما باش كرديت ال potager البنات كما كنت حطيت لكم هذا، واش كتستعملوه ولا لا؟ راه خطير ما غتندموش عليه والله البنات. اي حاجة مطبعة لكم راه واعر، داير بحال ال pommade الصفراء خطير. المهم البنات غادي نمشي دابا نحرك سميتو الكوكوط على داكشي اللي تشحر باش نزيد الماء ونسد. يلا بقاو معايا. ها نتوما البنات من بعد ما تشحر لينا داكشي واحد الرويحه يا البنات ما نعاود ليكمش. ديما البنات شحروا داكشي عاد زيدوا الماء، ما عمركم ما تزيدوا الماء على الحاجة كما بغات تكون، ديما تقلى الحاجة عاد زيدوا ليها الماء باش ما تبسالش. البنات دابا غنمرق صافي ونسد، ومن بعد البنات ملي غطيب لينا غنوريكم الطريقة كيفاش كنخلطها. يلا بقاو معايا البنات حتى الاخير ما تزابيوش. كبيدات من بعد ها نتوما من بعد ما قلبت لقيت الحمص طاب، هانتوما كندير المطيشه ديال الحك البنات، كندير الشعرية كنخلط البنات. الا ما تصورلياش راه درت ضامه ديال السمن ودرت ضامه ديال البقري ودرت مطيشه ديال الحك، ما عرفتش واش تصورات ليا ولا لا. المهم السمنة البنات راه كيجي في الحريره رائع، كيعطي واحد البنه غزاله. انا ما كنستنى راه ما كاين حتى شي حاجة. ودابا البنات غنخلط الطحين، نخليها بعدا شعرية طيب شوية، نخلط الطحين بالماء صافي وندور حريرتي وغتكون واجدة ان شاء الله. المهم بقاو معايا الكبيدات. هانتوما البنات كنخلط الطحين مع الماء وكنصفيه باش ما يدير ليناش حبيبات في هذه، وكندورو به. هانتوما البنات انا كتعجبني الحريره تكون شوية ثقيلة، نتوما على حسابكم، اللي كتبغيها جارية راه ما كتكثرش الطحين، اللي كتبغيها جارية كتزيد شوية. هانتوما البنات والبنات غنزيد انا واحد شوية السمن، حيت انا كنحمق على شي حاجة سميتها السمن. ومرحبا بكم البنات، ونتمنوا تابوناو عندي وتدعموني وتضغطوا على الجرس، وكنحماق عليكم.